أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. جل جلاله ربي. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا ولي الله. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا حجة الله صلوات الله وسلامه عليه. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله علي ولي الله ووصي رسول الله وخليفته بلا فصل اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك وكرمك وفضلك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي وآله الطيبين الطاهرين المعصومين